مجيب الدعاء مجيب المضطر إذا دعاه سأشرح هذا الآن إحنا آمنا بالله عندما نظرنا في المخلوقات ونظرنا الكون كله يشهد بأن له خالقا عظيما والخالق العظيم لم ينفصل عن مخلوقاته سبحانه بل هو قيوم عليها حاكم لها عالم بامرها مطلع على احوالها وعلامه ذلك انه يجيب دعوه المضطر من عباده اذا دعا فايماننا بالله ليس فقط امرا نظريا علميا نستنبط ادلته من الكون بل يمكن ان تعرف بالتجريب والعمل والعمل المجرب المشاهد ربك وخالقك وترى ذلك في اجابته للدعاء والله الذي لا اله الا هو لقد رايت بعيني راسي اجابات للدعاء تتم بعضها في دقائق وبعضها في ساعات وبعضها في ايام وكل واحد منكم يستطيع ان يفتح هذا الباب بينه وبين ربه يستطيع ان يلجا الى خالقه وان يدعوه انت المحتاج وهو الوهاب انت الفقير وهو الغني انت الضعيف وهو القوي انت الضال وهو الهادي فانت المحتاج اليه احسن حالك وهيئ نفسك لتكون مجاب الدعوه بهذا تستغني وتعتز وتنتصر وتستغني